مجددا أعزائي المشاهدين في قناة فاتي ديليس الزلف اللون مع غاية مثلا مثلا. جيسبر كو تو الموند فا بيان وراكم في صحة جيدة. كما صارت العادة جبت لكم وصفة أخرى من وصفات الشهر الكريم اللي هي وصفة لامونا، اللي هي تاني يقولوا لها لا تارت تروبيزيان. إذا واش إلا قلنا باش نديرو هاد لا تارت؟ إذا إليكم المقادير التالية. واش يلزمنا باش نحضروا هاد لامونا؟ بروميير دي شوز عندكم هنايا 250 غرام تاع حليب يكون شويه دافي، عندكم 120 غرام تاع لو سكر كريستاليزي، عندكم 2 حبات بيض، 10 غرام دي ليفور سيش ولا ليفور فريش، يعني واش عندكم نتوما في الدار. وعندكم هنايا 5 غرامات يعني 5 غرام دي ليفور شيميك ولا اللي كاين يقولوا لها لا بودر بات، دونك 5 غرام. وهنا عندكم à peu près 5 grammes de vanille, le zeste de citron bien sûr, quand vous pouvez le remplacer avec le zeste d'orange يعني واش عندكم. وهنا عندكم 100 غرام تاع زيت المائدة اللي هي 100 grammes de l'huile végétale. Pour la farine, moi j'ai pas donné à peu près la quantité à combien نديرو، دونك حنا نديرو الفرينه ديالنا في الخليط حتى نتحصلوا على عجينه تكون فريمون تتلاصق وتكون خفيفه، ما تكونش متماسكه كيما لا بات بريوش. دونك هذه تكون فريمون تتلاصق وتكون خفيفه. دونك انايا هنايا وزنت ابوبري 500 غرام دو فارين. دونك نشوفوا شحال رايحين نستعملوا منها في هاد لاباط. دونك نروحوا نبدا في تحضير لامونا ديالنا. دونك لا بروميير دي شوز اللي نديروها هي اولا نديروا لي زو، فوالا، نزيدو l'huile avec, نزيدو le zeste de citron, voilà, plus la vanille. دونك هادو نخلطوهم. دونك سيت اون بات اللي نقدروا يعني نحضروها نديروها غير باليد، ونا با بيزوان دان بيتران ولا دان باتور. On va rajouter le sucre. Donc on peut faire l'ensemble. On rajoute du lait. Voilà. نزيدو لا ليفور سيش هيك. دونك هنا عندي 10 غرام دي ليفور بلوس بون هادي لا ليفور شيميك كيما قلت لكم دائما كي نديرو شويه فرينه نزيدوها. نخلطو كامل هاد البونسون ونبداو نديرو لا فارين ديالنا بشويه حتى نتحصلوا على عجينه يعني تتلاصق، ما تكونش عجينه يعني ناشفه ولا شاده روحها. Donc je vais mettre juste un peu pour mettre ma levure chimique. هيك نخلطو هكذا. Je rajoute encore un peu. هيك. دونك هنايا سيداتي نستعمل يديه، نزيد شويه تاع لا فارين ونستعمل يديه. فوالا جو في راجوتي ان بو كما قلت لكم الا قلتيكم يعني تتلاصق تشبه شويه لاباط نتاع الخفاف. فوالا نخلطو هكذا وميم طون نضربو لاباط ديالنا، يعني السر تاع لا تروبيزيان يفو لا ميلونجي دو سات مانيير، يعني تضربوها
إذا سيدتي جو بونس كو ما بات الي بريت، دونك نخليوها دوكا تخمر. نخليوها تخمر ابوبخي يعني واحد ساعة ولا ميم با، يعني سا ديبون لا تمبيراتور دو لا بياس اللي عندكم. دونك نخلوها تخمر، اون فوا تخمر نعاود نولي لكم باش نفاصونيو نوتر لامونا. إذا أخواتي هايليك نوتر بات هاهي واجدة، دونك نخليها تخمر دون ان اندروا ان بو شو باش نديرو لامونا ديالنا. هنايا وزنت لكم لا فارين اللي بقات لي، دونك وزنتها شحال لقيت فيها؟ لقيت فيها 100 غرام. اذا استعملنا 400 غرام دو فارين في هاد لامولا. دونك بصح نتوما سا ديبون لا فارين ديالكم كيفاش عامله، تشرب ولا ما تشربش. نتوما ديروا وزنوا باغ اكزومبل 500 غرام وديروا غير بالعقل حتى تحصلوا على لا كونسيستانس على بات كيما هذه اللي تجي شويه جاريه وتجي شويه طريه. دونك سي سا. نخلوها دوكا تخمر ونعاود نرجع لكم. إذا أخواتي هايليك دونك لاباط تاعنا تروبيزيان هاي خمرت. دونك نروحو نفاصونيوها دوكا، نفاصونيوها كوم دي بتيت بول. من بعد اون با لا بلاتير. فوالا دونك كيما راكم تشوفو هايليك. دونك تشد روحها بيان لاباط. دونك إذا هنايا أخواتي إلا ندير شوية زيت في يديا باش نقدر مانيبيلي بيان لاباط ديالي. فوالا نصور يديكم في الزيت، نديروها على 2 خبيزات. دونك هنا ناخدو ان بلاطو نديرولو لو بابيي سولفيغ ديال الفوق. دونك اون فا ديفيزي نوتر بات تاعنا اون 2 بارتي ايغال كيما قلت لكم. فوالا نديرو شويه زيت باش ما تلصقناش. هايليك جي ديفيزي لا بات اون 2 بارتي. دونك ندير لا بروميير بارتي هنايا ونخليها تخمر. فوالا نسقموها كامل هكذا كيما راكم تشوفوا هايليك. دونك تجيكم فريمون خفيفه ونحطوها هنا في البلاطو. فوالا ونزيدو لا دوزيام. يعني عذروني ما نقدرش نخدم بزوج يديا اليز باسكو جو مسوي بليسي ان بو لو دوا. دونك سي كيفاش نلمها هايليك. تغطيوها كامل هكذا من تحت، تسقموها كامل بليتو من تحت هكذا. فوالا ونحطوها. اذا اخواتي دوكا نخليها هكذا ترتاح شويه ومن بعد اون با لا بلاتير. الوغ ميتنون جو في لا بلاتير ليجيرمون ماشي بزاف. دونك نديرو توجور الزيت بيان سور في يدينا لا بلاتير هكذا شويه كيما المطلوع، مي ماشي بزاف جوست ليجيرمون. هايليك نزيد لا دوزيام. دونك لو فور ماذا بكم تشعلوه باش يسخن 350 دوغري فahrenheit واللي عندها سيلسيوس 180. ولا دوغي تاع طياب هاد لامونا سي اونتر 25 à 30 minutes، يعني ما نطولوش بزاف في الفور بالخف. فوالا دونك هذا نخليهم يخمروا ونعاود نرجع. الوغ ماتنون ما بين نوتر بات ولا نوتر تارت تروبيزيان نخلوها تخمر. حنا نوجدو الحشوه اللي نديروها لداخل. عندكم اذا لا كريم باتيسيير راني درت لكم عليها اون فيديو ونخلي لكم لو لين تاعها في صندوق الوصف. وعندكم دي شوكولا نوار فوندو هايديك، ولا تحبوا ديروا لو شوكولا تارتيني، يعني واش تحبوا ديروه لداخل. دونك نديرو هنايا لو شوكولا نوار هايديك باش نديروها اون كريم باتيسيير او شوكولا. نديرو كميه هنايا ونخلطوها قبل من بعد نزيدو لا كريم هايديك كيما راكم تشوفوا. هايديك دونك نزيد الكميه. اذا وحده نديروها او شوكولا وحده نديروها فاني. فوالا وانتم ديروا واش تحبوا الذوق يعني يرجع لكم. فوالا
اي فوالا. دونك حنايا لاباط تاعنا ولا لا طاغت تاعنا راهي تخمر. اون فوا طيب نديرو هاد لا كريم لداخل. بون ميتنون نوتر لامونا هاي خمرت، دونك نديروها في الفوغ طيب ابوبخي 25 ا 30 مينوت. هنايا ما نديرها ني بيض ني والو، دونك راح تحمر لكم اوتوماتيكمون. دونك نديروها دوكا في الفوغ طيب، من بعد نعاود نرجع لكم كده. Alors voilà, après 25 minutes تاع طياب notre tarte trapézienne طابت، تحمرت لنا كما قلت لكم. فوالا هاي ليك تحمر لكم كامل بيان كوم يلفو. هاي ليك دونك نخلوها تبرد، كي تبرد نحلوها اون دو ونحشيو لها هذيك لا كريم باتيسيير اللي درناها قبيله والشوكولا. دوكا بعد ما بردو لنا نروحو نكوبيوهم اون دو في الوسط. فوالا دونك تاخدو لو كوتو اللي فريمون يكون يعني يكون عنده لي دون باش يقطع لكم فاسيلمون. دونك نحكمو هكذا هادي تو نجوزو مزيان كيما تقطعو لا جينواز سي اكزاكتومون. هايليك فوالا يعني فريمون طريه، راهي طريه. هايليك هاي طابت. هايليك فريمون الي تري مويلوز الداخل. دونك نقطعو لا دوزيام. فوالا كما راكم تشوفوا. دونك هنايا نديرو لهم لا كريم ونزيدو نزينوهم من الفوق. الوغ نبداو نزيدو بلا كريم او شوكولا. هايليك on va l'étaler avec une spatule. هايليك كامل sur toute la surface. أنا نزيدو لها برك شوية، بقاتلي شوية هادي نكملها. يعني الكمية على حسب واش تحبو نتوما، تحبوها بزاف يكون فيها بزاف لا كريم ولا تحبو فيها غير شوية، هذا يرجع ليكم تاني. مي او شوكولا لي بلوبار لي زانفون يحبوها. فوالا دونك نرجعو لها لا دوزيام بارتي، نرجعوها هكذا لداخل ونسيو نجيبوهم نيشان هكذا. فوالا هايليك نزيدو لا دوزيام. دونك لا دوزيام نديروها كيف كيف avec de la crème pâtissière mais تكون يعني neutre en vanille. Voilà يعني هاد الوصفة هادي مليحة في رمضان، خفيفة. فوالا نزيدو لها من الفوق لا موتي تاعها. هايليك دونك ميتنون اون فا لي ديكوري من الفوق. لا ديكوراسيون من الفوق انا ندير لها اون كوش دو جولي، راح نشوفوا كيفاه. فوالا دونك عندكم هنا لا جولي ابريكو ولا لا جولي نوت، واش عندكم ديروا. دونك ندير اون كوش
تاع لا جولي هنا من الفوق. دونك اون فوا نديرو لا جولي ندردرو عليها شويه تاع اللوز افيلي كونكاسي غريي، ولا تحبوا ديروا نوات كوكو ديروا نوات كوكو، ولا ديروا شويه كاوكاو كونكاسي، يعني واش عندكم نتوما في الدار ديروا. هاكي انا هايليك. الوغ هايليك نوتخ لامونا. دونك طابت لنا ولا بيان ديكوري من الداخل ومن الفوق. دونك كيما راكم تشوفوا درنا وحده او شوكولا ودرنا عليها شويه اللوز فيلي كونكاسي غريي وزدت لها شويه ناباج، ودرنا وحده على فاني درت لها بالفوق شويه تاع لو سكر غلاس. دونك يعني هذه حاجه سهله، جربوها. نقطع لكم ان مورسو دو شاك وتشوفوها من الداخل كيفاش عامله. هاهيك يعني فريمون طريه وخفيفه مليحه كديروها في شهر رمضان. فوالا هايليك اخواتي كيفاش تبان، هادي تري تري بون. دونك دوكا نقطع لكم من هادي. هايدي فوالا هادي سي على فاني. دونك هكذا يعني ان شاء الله تكون الوصفه تاع اليوم عجبتكم. اذا اخواتي جربوها، يعني حاجه سهله ما تكلفش بزاف وما تاخذش وقت طويل. اذا ولا كاش ما عندكم دي كيسيون ولا خلوهم لي في لي كومونتير. اذا ما عليا نقول لكم غير تبقاو على خير وتهلاو في رواحكم، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر ومع وصفه اخرى. وصحه فطوركم وصحه سحوركم والى اللقاء.